إصلاح الأيادي والتهريب بسيط جدا، ما يحتاج فنيين احترافيين ولا أي شيء. طبعا اليد هذه أول حاجة نفك اليد هذه، بعضها تجي فيها 3 مسامير هنا، بعضها يجي فيها مسمار هنا واحد، على حسب. هذه أول شيء، نفك اليد هذه والغطاء هذا. مفتاح مسدس صغير، نفتح هذا هذه أول حاجة تطلع، بعدين هذه معها نحطها على جنب، ونجي لهذا يفك المفتاح أو بأي أداة عندك. طبعا هذا يحتاج له إلى الأداة هذه أو أي أداة ثانية، لأنه يحتاج له قوة شوي. تطلع لنا الأربعة هذه. طبعا الاثنين هذه الأمام والخلف يجي معها سيستة وحابس، طلع. وهذه الثنتين بدون سادة. أنا أفك لكم الآن واحدة من طبعا فكانها بسيط، هي ربلة. احنا فكينا الثنتين، هذه للأمام، هذه اللي أقول لك فيها السيستة. سوي قرب هذه سيستة ولا هي كلها نفس الشيء، بس هذه قدام وراء تحتاج سيستة، وهذه بدون. الآن هذه هي القطعة هذه. هنا عندنا الجلدة هذه الخارجية، وعندنا الجلدة الداخلية. طبعا شغلة بسيطة جدا، هذه هي وطلعت ناشفة. طبعا الجلدة اللي موجودة يمكن واضحة، مربعة ولها اتجاه ولها. طبعا إن جبتها من الوكالة حب وكرامة، ما جبتها من الوكالة من مجموعة الربلات اللي موجودة هنا، فتمشي لها فترة ولا عندها أي إشكالية. تركيب الربلة، تأخذ الربلة مناسبة، نفس المقاس ونفس السماكة، وتبدأ في تركيبها من جهة، تنزل في المجرى. طبعا تأخذ نفس القطعة عشان تساعدك في إسقاط الجلدة. وهذه سقطت، وهذه. شوف الفرق بين القديم، شوف القديم كيف، والجديد يتحرك حركة ثابتة. هذه بالنسبة للجلدة الخارجية برضه نفس صلى الله وبارك. الصوت معي. هذه السيستم
هذه وهذه اللي فيها سيستم تطبق على وتضغط فقط هكذا، وهذه نفس الشيء لو زيتناها شوي ما يضر. اقطع هذه القطعة، طبعا المنطقة هذه منطقة الكيبل، نفس الطريقة اللي بدينا بها نقفل بها. صلى الله وبارك. لازم يروح الخلوص هذا، يشد لين يروح الخلوص هذا. هذا